السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، صباح الخير. اليوم إن شاء الله راح أتكلم عن موضوع الهيموغلوبين A1C. الهيموغلوبين A1C هو فحص يظهر مستوى السكر أو الجلوكوز في الدم خلال الشهرين أو الثلاثة الأشهر الأخيرة. الهيموغلوبين هو عبارة عن بروتين يتواجد في خلايا الدم الحمراء، ويرتبط السكر الموجود في الدم في جزيء الهيموغلوبين. يزداد عدد جزيئات الهيموغلوبين المرتبطة بالسكر مع ازدياد مستوى السكر في الدم. تتجدد خلايا الدم الحمراء في جسم الإنسان كل 3 أشهر تقريبا. لذلك هيموغلوبين A1C يقيس مستوى السكر في الدم خلال ال3 أشهر الأخيرة. ما الفائدة من عمل اختبار هيموغلوبين A1C؟ هو يعمل كاختبار دائم للتأكد من عدم الحاجة في تغيير الخطة العلاجية للمريض، وأيضا يعطينا الاختبار قراءات طويلة لمدة شهور لمستوى السكر في الدم. المعدل الطبيعي للهيموغلوبين A1C في الدم هو ما بين 4 إلى 5.6. يكون الشخص أكثر عرضة للدايبيتس إذا كان معدل الهيموغلوبين A1C ما بين 5.7 إلى 6.4 ويسمى بري دايبيتس. أما أكثر من 6.4% هنا يكون الشخص مصاب بالدايبيتس. لنحصل على نتيجة نستخدم جهاز يعتمد على الهاي ليكويد بيرفورمانس كروماتوغرافي، وهذا موجود عندنا بالمستشفى. أتمنى إن شاء الله أنكم استفدتوا إن شاء الله من موضوعنا اليوم، وإن شاء الله بيكون هناك موضوع آخر مع الأخت أسرار هذا اليوم إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله. معكم أسرار، والحين راح نتكلم في موضوعنا الثاني لهذا اليوم، وهو ال Blood Gases Analysis. Blood Gas Analysis or Arterial Blood Gas يعتبر من التحاليل المهمة اللي موجودة في قسم الكيمستري والإمرجنسي والICU. فهو عبارة عن group of tests that is performed together mainly to measure the pH والcarbon dioxide CO2 and the oxygen of the blood. فعندنا different parameters will be measured سواء كانت directly or indirectly through equations and calculation. لكن عندنا mainly فالمين parameters عندنا ال pH وهو ال amount of hydrogen ions in the blood، وال partial pressure of carbon dioxide واللي تقيس ال amount of carbon dioxide in the blood، وال partial pressure of oxygen ال free oxygen that not bonded to hemoglobin، وال saturated oxygen وهو يقيس لنا الأكسجين that bend to hemoglobin. وعندنا البايوكربونات. بالإضافة إلى ذلك ممكن يقيس الهيموغلوبين والجلوكوز والكالسيوم والبوتاسيوم والصوديوم والكلورايد واللاكتيك أسيد وبارامتر أخرى كثيرة. هذا التست راح ينطلب في حالات الأسيد بيس imbalance لما يكون الكربون دايوكسيد والبي اتش والأكسجين في حالة imbalance في الساينز والسيبتوم بتعطينا زي confusion, difficulty for breathing و shortness of breath. فهذه تدل على lung disease أو kidney disease, metabolic disease. فهو أساسا راح يحدد إذا كانت lungs and kidneys are working well or not. وبرضه ممكن ينطلب في diabetic patients. برضو يستخدم في help in management of ال ICU patient، وبرضو ل monitoring treatment في treatment plan هيشوف ال effectiveness of oxygen therapy. أما بالنسبة للسامبل فممكن نستخدم الكابيلاري أو الفينوس أو arterial blood، لكن arterial blood هو اللي أكثر شيء يستخدم لأنه easy to get. لازم نحط بعين الاعتبار إنه الريفرنس رينج لكل نوع من السامبل يختلف، لأنه مثلا عندنا في الفينوس عندنا الويست أكثر والCO2 حيكون أكثر،
فالسامبل راح تكون عبارة عن small amount of blood in the syringe محطوطة في البايوهازارد باك موجودة معاها الآيس، والهدف من وجود الآيس إنه هو reduce the metabolic activity of the cell in the blood. فالبلد في النهاية هو يعتبر tissue، it will consume oxygen، فراح تختلف البارامترز، فيصير نسوي لها processing within 30 minutes. لكن إذا كانت بدون ice في room temperature بس 10 دقايق. والكيمستري لاب راح يعمل ريجكت للسامبل إذا ما جت معاها آيس، لأنه ما يعرف متى وقت جمع العينة، بالإضافة إذا كان فيها كلوت أو اير بابلز، لأنه هذا كله راح يأثر على البارامترز. فمثلا الاير بابلز راح تعطينا falsely increase في ال O2، فراح نستخدم البلد جاز انالايزر زي عندنا ال APLA100 فهو راح يعتمد على 3 impelled electrodes لل pH وال CO2 وال O2 بالإضافة إلى buffer system والبلاستيك membrane والreference electrode. فالبلاستيك membrane راح يسمح لل CO2 وال O2 من أنهم يعدوا من البلاد للbuffering system ويتفاعلوا معاه. فبالنسبة لل CO2 فراح يتغير ال pH وال pH راح ينحسب، ومن ثم راح ينحسب ال CO2 لأنه في linear correlation between them. أما بالنسبة للأكسجين فراح يصير electro reduction reaction عند الكاثود، وحيصير amplification تنحسب على متر. وبعدين الريزلت راح تعطينا شيت زي كذا فيها كل البارامترز. فنحن عارفين إن ال pH إذا decrease حيكون acidemia، وإذا increase حيكون alkalemia. فأي تغير في الكربون دايوكسيد راح يعطينا دلالة على وجود respiratory disorder، بينما البايكربونات راح يعطينا على وجود metabolic disorder. ففي النتائج إذا كانت البايكربونات عكس ال pH فهو راح يكون respiratory disorder سواء acidosis أو alkalosis. أما إذا كان نفس ال pH سواء في الارتفاع أو الانخفاض، فمثلا ال pH low والبايكربونات low حيكون metabolic acidosis. وبكده نكون خلصنا موضوعنا لهذا اليوم. أي أحد عنده استفسار أو أي سؤال يتفضل.